جميل اخر، طمعانين بيك. انا خادم. كل الاستوديو يقولوا نريد نسمع. خادم خادم. هاي الاخيرة بلهجتنا. على مود انا اخذ راحتي. اي، خذ راحتك. هاي الاخيرة ترد لي روح انساك واعشق لثانه وكل دقيقة اشتمه. هذا تهديد. اي، هاي الاخيرة ترد لي يا روح انساك واعشق لثانه وكل دقيقة اشتمه، منتظرة كان الهسه شو ما رديت، قد ما نطرتك والد نسيت اسمه. يا اخي انتظارك سالفة وعد مجنون، لا نفتهم شو يقول لا نفهمه. چا مو بشر انا، چا مو بشر، ليش احترق چن شموع؟ كون البرود البيك انا تعلمه. چا عيب اخلص الليل اخذ جرآخ، وكان العشق لا يهمني ولا همه، وكان نمت مرتاح وبدون ونين، وما سمارك بي يمشي ورسمه، وكان نسيتك كان نسيتك والجرح هم يطيب، وكان قلبه منك ما يذوق اللجمه. بس هي چا الامنية وعيب تصير، چا لو نسيتك ما تسمى الزلمة. الله الله عليك.